مرحبا بكم في دوريا كويزين. اليوم جبت لكم وصفه تاع لي كرامبل بطريقه مختلفه. كمرحله اولى في هذه الوصفه واش نديرو؟ عندنا 200 غرام 200 غرام تاع الفراوله. درت لها 50 غرام سكر، درتها صباح كي نوضت افون دو كومونسي شغل تاع الدار، وخليتهم هكا حتى طلق كامل الجو تاعو. هكذا الفخاص تاعنا طلقت كامل الجو تاعها. دوك هاد الخليط هذا واش نديرلو؟ نديرو في دون اون كاسرول هكذا، ونديرو فوق النار ونخليه يطيب حتى نشوفو عقد، او ميم طون الفخاص تاعنا طيب تولي كي شغل اون كونفيتور. ابخي نكملوا المرحله الثانيه من الوصفه تاعنا ان شاء الله. فوالا هي ديك الفخاص تاعنا عقدت تري بيان. دوك نكمل نعبزها بالفرشيطه ونواصل الوصفه تاعي. فوالا هي ديك لافخاص تاعنا، شوفوا كيفاش جا القوام تاعها. هذه بعد ما بردت تماما. فوالا هكذا. دوك نخليها بجنب وندير لاباط تاعي. هاي ليك هم ليك مقادير لاباط. عندنا 70 غرام زبده ذايبه، 70 غرام سكر غلاس، 150 غرام فارينه، و اون دومي لوفور نصف خميره كيميائيه. انا هدرت لو ساشي جوست باش تشوفوه. انا ندير غير نص من هذاك الكيس تاع الخميره الكيميائيه. عندنا قشور البرتقال اللي وجدناهم ديجا مع بعض ملحيه، نحنكه بها في مكان ما ندير لافاني. ندير هذه قشور البرتقال، تجي لاباط تاعنا منكهه بقشور البرتقال. وعندنا حبه بيض وحده. اونتوهم ليك المقادير تاعنا. وهذه الوصفه تاع لاباط هذه تاع لي كريم ديجا سبق ودرناها مع بعض. وين درت لكم لي كريم بزوج عجائن فيها عجينتين. كاين العجينه الاولى هذه اللي نديروها في لو فون، وكاين عجينه واحده اخرى مرمله اللي درناها من الفوق سبق ودرناها ديجا في لاشين. دوك نبداو في تحضير الوصفه، تحضير العجينه تاعنا بوكو بلوس. فوالا دوك نديرو سكر غلاس تاعنا، نبداو لي زانغريديون جافين. نديرو الخميره تاعنا نصف الباكي برك. باغ كونطخ في الوصفه اللي سبق وشفناها مع بعض درنا الباكي كومبلي، هادي نديرو نصف برك، ما نحبهاش تطلع بزاف. نزيد الفرينه هذيك 150 غرام، ونزيد المسحوق تاع قشور البرتقال هذاك اللي سبق وحضرناه ثاني مع بعض. نجوز كلش هنايا. نحي كامل هذاك الزايد هذاك تاع سكر غلاس وتاع الشوائب اللي يجوا بلا فارين. هكذا فوالا. دوك نزيد لهم حبه بيض، نخلطهم دابور. واللي ما عندوش قشور البرتقال هذوك الملحيين يقدر يدير لا فاني نورمال. انا باسكو درتهم جوست بور رومبلاسي لا فاني. تقدروا ديروهم في زوج لا فاني مع قشور البرتقال هادو كيف نجمع هكا كامل هذاك، ندخل المقادير مع بعضها هكذا. دوك ندير هاد المارغرين ذايبه، نجمع العجينه تاعي. فوالا العجينه تاعي راهي واجده. دوك نديرها في الموجم في الفريجيدير تشد روحها شويه، ونكملوا الوصفه تاعنا ان شاء الله. فوالا لاباط تاعي بعد ما ريحت في الفريجيدير شويه، هي ماكسيموم ان كار دور.
نفتحها بالعقل باسكو راهي طريه بزاف. انا درت كميه صغيره، واللي يحب يضاعف المقادير يضاعفهم على حسب افراد العائله. انا ما نحبش ندير كميات كبار باسكو ما نحبش الكاطو يقعد يدور بزاف في الدار، ماذا بيا تمثيل يستهلك باش نزيد ندير واحد اخر. فوالا هكذا طلعت لها شويه الحواف تاعها هنايا. لاباط هذه تجي هشه هايله. انا نسخن الفرن تاعي نار متوسطه هكذا. دوك نثقبها بالفرشات ولا بان كوردون هكذا. هذه الوصفه ثاني هايله ان شاء الله تجربوها. ندير لها لا فريس تاعي اللي سبق وطيبتها كيما كومين كونفيتور. وشنو انا نشفتها بزاف بارابور لا كونفيتور. كي تضاعفوا مقادير لاباط ثاني من مقادير هذا الحشو تزيدوا تضاعفوه. ça veut dire au lieu de 200 غرام تاع دو فريس ديروا 400 غرام. لا ça dépend واش تحبوا ديروا. تقدروا ديروا السنيوه هذيك الكبيره هكا. شوفوا كيفاش تجي. فوالا دوك انا حبيت نزيد لها ثاني لمسه اخرى. نزيد لها شويه حلوه الترك. حلوه الترك هذه مع حراره الفرن راهي رايحه تذوب بيان سور. وشنو تعطي لها مذاق رائع. درت مقدار 80 غرام هكذاك. المره هذه نديرو طبقه واحده برك تاع العجينه غير من تحت، وما مش رايحين نديرو من الفوق، ما نغطوهاش بالعجينه. كملوا الوصفه معايا حتى الاخير تشوفوا المرحله اللي بقات لنا الاخرى، لا ديرنيير ايطاب تاع تحضير هاد الوصفه. هذه وصفه هايله هكذا. صافي معناتها رانا درنا اون كوش تاع لا فريز و اون كوش تاع حلوه الترك هكذا. نديرها في الفرن مده ربع ساعه ولا 20 دقيقه باش برك طيب لنا لاباط هذيك ونحوها. بقات هاد شويه تاع العجينه واش راني رايحه ندير بها. جاتني فكره دوكا هكا، قلت ندير لها كويرات هكا نرميهم جوست من الفوق اوليو نخليها في الثلاجه، ولا نديرها قطعه وحدها، قطع صغار وحدها. نديروهم ان بو بارتو هكذا. كي نكملها نديرها في الفرن ان شاء الله. هنايا لو طون الكاطو تاعي راه يطيب في الفرن. هنايا حندير ان كلاصاج من الفوق. عندي 200 غرام شوكولا نوار. انا شريت هذه ماكسون مليحه الكو تاعها ورخيصه تانيك. ندير 2 علب هكذا ماكسون ونص علبه تاع القشطه الطازجه. هنايا هذه عندها 200 غرام، صافي غادي ندير النص تاعها برك. نديرها فوق النار تذوب او بان ماري. هنايا هاني درت الماء في هذه، وهذه الصغيره نحطها داخل ونحطها فيها المقادير تاعي هكذا. نديرها تذوب بان ماري كيما قلت لكم، ونزيد لها لا كريم فريش تاعنا او ميم طون يذوبوا. فوالا الشوكولا تاعي هاي ليك 200 غرام، ونزيد نصف العلبه هذه. ندير 100 غرام برك هكذا، ونحطها فوق النار تذوب، يذوب كلش ويتجانسوا المقادير هادو. فوالا الكاطو تاعنا راه طاب. دوك حنا واش نديرو في المرحله هذه؟ الكاطو هذا مازالو سخون، تقدروا تخلوه حتى يبرد. انا ما عليش نديرو دوك هكا. نديرو لو كلاصاج هذاك اللي درناه، نوزعو كامل هكا فوق لو كاطو تاعنا. وهذيك حلوه الترك تعطيلو ثاني ذوق رائع هكذا. فوالا دوك
دونك نخلي لو كلاصاج هذاك ينشف والحلوه هذيك تزيد تبرد تماما، تبرد، ونقطعوه ان شاء الله ونقدموه لكم. فوالا الكاطو تاعنا بعد ما برد تماما هاوليك. فوالا دوك انايا نقطعو. بالنسبه للتقطاع كل واحد يقطع كما يحب، وانا هنايا درتو في الثلاجه باش يجي القوام تاعو مليح، يتماسكوا كامل هذوك هذاك الحشو اللي درناه. فوالا شوفوا كيفاش يجي. هذه لافخاز هذيك، وهذه الكريات هذوك تاع العجينه اللي بقاو لنا درناهم للداخل. دوك نقطع لكم قطعه اخرى من الوسط، باسكو هنايا كاين هذاك الطرف اللي هذه الوصفه ثاني مليحه في رمضان ان شاء الله. فوالا بدا الشكل تاعو هايل. هكذا ان شاء الله تجربوها الوصفه هذه وتنجحوا فيها ان شاء الله. هكذا نتلاقاو في الخير ان شاء الله. بقاو على خير. باي باي.